بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. الله الله الله. أتذر موسى ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم. ما شاء الله. وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا. ما شاء الله. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده. ما شاء الله. حزين. والعاقبة للمتقين. اللهم اجعلنا من المتقين. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله. ما شاء الله. يورثها من يشاء من عباده. استعينوا بالله واصبروا إن الأرض ما شاء الله. إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. ما شاء الله. جميل.
قال عسى ربكم أن يهلك ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. بسم الله زدنا يا أستاذ زدنا ما شاء الله. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. الله الله. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم إن
تكبير تكبير. يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. الله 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 ما شاء الله. إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة. الله ما شاء الله. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الله الله ما شاء الله. حزين ما شاء الله. ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري زيدنا يا أستاذ. ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الله أكبر. بسم الله إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا. الله ما شاء الله.